هذه ليست صحراء، هذه بقايا أمة اختفت. من هنا، من جبل إيغود قبل 300 ألف سنة، لم يولد الإنسان فقط، بل ولدت فكرة البقاء. هؤلاء لم يكونوا شعباً، لم تكن لهم أسماء، لكنهم كانوا البداية. في شمال إفريقيا لم يكن التاريخ قد بدأ، لكن الحركة بدأت. لم تكن هجرة، بل انتشار، كأن الأرض نفسها تدفع بهم. ثم تغيرت قواعد البقاء. الإنسان لم يعد يواجه الخطر، بل بدأ يتحكم فيه من بعيد. الثقافة العاترية، اختراع السهام، اختراع المسافة. ولأول مرة لم يكن الأقوى هو من ينجو، بل الأذكى. ثم لم يعد البقاء كافياً. على السواحل بين البحر والجبل ظهرت الثقافة الإبيروموريسية. لم تكن أدواتاً فقط، بل بداية أسلوب حياة. كيف نعيش؟ كيف ننتظم؟ كيف نستمر؟ ثم توقفوا. القفصيون لم يعودوا عابرين، بل بدأوا يستقرون. نباتات، تخزين، تجمع. هنا ولدت القبيلة، ولأول مرة أصبح البقاء مشروعاً جماعياً. ثم حدث التحول الأكبر. الإنسان لم يعد يرى العالم فقط، بل بدأ يرى نفسه. في تسيل ناجر، الفن لم يكن زينة، بل ذاكرة. ذاكرة إنسان يحاول أن يفهم مكانه. ثم رفع الإنسان رأسه، لم يعد ينظر للأرض فقط، بل للسماء. في نبتابلايا اصطفت الحجارة بدقة، كأنها تراقب الزمن. الفلك لم يكن علماً بعد، بل محاولة للفهم. ثم تغيرت الأرض. الصحراء لم تعد خضراء، لكن الإنسان لم يتوقف. من فزان إلى طرق تعبر العدم. الجرمنتيون لم يعبروا الصحراء فقط، بل حولوها إلى شبكة حياة. كل هذا لم يكن منفصلاً. من جبل إيغود إلى العاتري، إلى الإبيروموريسي، إلى القفصي، إلى تاسيلي، إلى نبتابلايا، إلى الجرمنتيون، لم يكونوا شعوباً منفصلة، بل موجات تشكلت مع تغير الأرض. نفس الإنسان، لكن بوعي يتطور. هل كانت الصحراء أمة واحدة؟ أم أن الذاكرة لم تدفن، بل تفرقت داخلنا؟ من هنا تبدأ الرحلة، رحلة إلى ما قبل التاريخ، لفهم الخيط الذي جمع شعوب الصحراء الكبرى وشمال إفريقيا قبل أن يصبح التاريخ تاريخاً. فتابعوا معنا. ثقافات وشعوب، تاريخ البشرية، شمال إفريقيا ما قبل التاريخ. حين نتحدث عن شعوب شمال إفريقيا، فنحن لا نتحدث عن هوية واحدة، بل عن نسيج واسع.
كانت الصحراء في قلبه، مرة جسراً ومرة حداً، لكنها لم تكن يوماً منفصلة عنه. في البداية لم يكن هناك اسم، لم يكن هناك إنسان كما نعرفه. موقع جبل إيغود وسط المغرب المكتشف سنة 1961 تحول إلى أحد أهم المعالم الأنثروبولوجية عالمياً عقب الكشف عن أقدم بقايا معروفة للإنسان العاقل تعود لنحو 315 ألف سنة. هذا الاكتشاف غير تصور العلماء عن أصل الإنسان، لأن الفرضية القديمة كانت تقول أن ظهور الإنسان العاقل حدث قبل نحو 200 ألف سنة فقط في شرق إفريقيا. لكن جبل إيغود أظهر أن أصل الإنسان أقدم وأكثر انتشاراً في إفريقيا. ساعد التكوين الكارستي للكهف في حفظ عظام أكثر من 20 فرداً يمثلون مرحلة مبكرة من التطور البشري. تشير الأدلة الأحفورية إلى أن هؤلاء البشر كانوا صيادين مهرة عاشوا ضمن مجموعات صغيرة في بيئة سافانا إفريقية خضراء خصبة، حيث كان المغرب جزءاً من الحزام الأخضر لإفريقيا القديمة. كما عثر بجانب العظام على أدوات حجرية متطورة وآثار نار وعظام حيوانات مذبوحة، وهو دليل على أن هؤلاء البشر كانوا صيادين يستخدمون النار والأدوات. جبل إيغود ليس مجرد موقع أثري وحسب، بل صفحة من ذاكرة الإنسانية الأولى، ومن أولى خطوات الإنسان في شمال إفريقيا. يقول العالم جان جاك أوبلان من فريق البحث: هذا الاكتشاف يعيد رسم خريطة نشوء الإنسان العاقل. شمال إفريقيا لم تكن هامشة، بل كانت في قلب القصة. ثم لم يعد الإنسان ينتظر، لم يعد يقترب من الخطر، بل بدأ يسيطر عليه من بعيد. تعد الثقافة العاترية إحدى أبرز حضارات العصر الحجري الوسيط في عموم شمال إفريقيا، وامتدت عبر فترة زمنية طويلة ومفصلية تقدر ما بين 145 ألف سنة و20 ألف سنة قبل الميلاد. وقد اكتسبت هذه الثقافة شهرة عالمية بفضل الابتكار التكنولوجي الثوري الذي أحدثته في صناعة الأدوات الحجرية، والمتمثل في اختراع الأدوات ذات السويقة. سمحت هذه التقنية للإنسان لأول مرة بتثبيت الرؤوس الحجرية الحادة على رماح وسهام خشبية، مما أدى إلى نشأة الصيد عن بعد، وهو ما مكن المجموعات العاترية من اقتناص الطرائد بفعالية أكبر وأمان نسبي مقارنة بالمواجهة المباشرة. وقد كشفت الحفريات عن هذا الإرث الحضاري في العديد من المواقع المحورية، أبرزها موقع بئر العاتر في الجزائر الذي أخذت الثقافة اسمها منه، ومغارة تافوغالت، وموقع إفري نعمار في المغرب، بالإضافة إلى هوى فطيح في ليبيا. من هنا لم يعد البقاء مسألة قوة، بل مسألة وعي. ثم هدأت الحركة. لم يعد الإنسان يركض فقط، بل بدأ ينظم حياته على الحواف
بين البحر والجبل. الثقافة الإيبيروموريسية، أو ما يعرف أيضاً بالأوشتاتية، تجدر الإشارة إلى أن الثقافة العاترية والإيبيروموريسية متداخلان زمنياً، لكن يمثلان نظامين بيئيين مختلفين. العاتري انتشار واسع، الإيبيروموريسي انتشار واستقرار نسبي، خاصة على السواحل. سميت هذه الثقافة بالإيبيروموريسية من طرف الباحث الفرنسي بول بالاري عام 1909، اعتقاداً منه بوجود صلة مباشرة بينها وبين الجزيرة الإيبيرية. لكن مع مرور الزمن أثبت أن هذه التسمية خاطئة تاريخياً، إذ أن الإيبيروموريسيين تطوروا بشكل مستقل في بيئتهم المغاربية. تمتد هذه الثقافة في الفترة ما بين 25,000 إلى 10,000 سنة قبل الحاضر. اليوم تعد هذه الثقافة حلقة مفصلية في فهم تطور المجتمعات الإنسانية بشمال إفريقيا قبل بزوغ الزراعة وقيام الحضارات الكبرى. حلقة الوصل المذهلة بين إنسان العصر الحجري القديم المتأخر وبدايات الاستقرار، وهي الثقافة التي صقلت هوية سكان شمال إفريقيا قبل ذوبان الجليد الكبير. لم تكن مجرد تجمعات معزولة، بل كانت ثقافة شريطية ممتدة بعناية، تركزت بشكل أساسي على السواحل البحرية والمناطق الجبلية القريبة من البحر الأبيض المتوسط والمحيط الأطلسي، وامتدت من المغرب غرباً عبر الجزائر وصولاً إلى تونس وليبيا شرقاً. يعرف أصحاب هذه الثقافة أنثروبولوجياً بإنسان مشتأفالو، وهم يتميزون ببنية جسدية قوية وجمجمة عريضة. برعوا في صناعة الأدوات الحجرية الدقيقة، وهي نبال صغيرة وحادة جداً كانت تثبت على رؤوس خشبية. هم أول من مارس طقوساً جنائزية معقدة في المنطقة، وأول من عرف قلع الثنايا، خلع الأسنان الأمامية، لأغراض جمالية أو رمزية. هنا لم يعد الإنسان فقط يعيش، بل بدأ يبني أسلوب حياة، من البقاء إلى النظام. من جبل إيغود حيث بدأ التشكل، إلى العاتري حيث بدأ التحكم، إلى الإيبيروموريسي حيث بدأ النظام، نفس الإنسان لكن بوعي مختلف. لم يكن التطور خطاً مستقيماً، بل مسارات متعددة تتشكل داخل نفس الإنسان حسب المكان والزمن والحاجة. لكن ماذا يحدث عندما لا يكتفي الإنسان بالتنظيم، بل يقرر أن يبقى، أن يستقر؟ ذاك ما سنتعرف عليه في الجزء القادم من هذه الرحلة إن شاء الله. إلى ذلكم اللقاء، دمتم في رعاية الله، ولا تنسوا الإعجاب بالشريط والاشتراك في القناة.